اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله على نيته وسره. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. يا من هو الواحد الأحد، يا من هو الواحد الأحد، يا من هو الواحد الأحد. والذخر والسند، والذخر والسند، والذخر والسند. يا قريبا لمن دعاك، يا قريبا لمن دعاك، يا قريبا لمن دعاك، يا قريبا لمن دعاك. وحليما على من عصاك، وحليما على من عصاك. يا من مننت علي برعايتك ولطفك ما لم أكن له كفؤا ولا مستحقا. تماديت في التقصير فأوسعتني حلما، تماديت في التقصير فأوسعتني حلما، وأسرفت في الغرور فلم ترهقني من أمري عسرا، وأسرفت في الغرور فلم ترهقني من أمري عسرا. وما فعلت ذلك يا إلهي تجاهلا لأمرك ونهيك، ولا استخفافا بوعدك ووعيدك، ولا تعرضا لعقوبتك وسخطك، ولا تعرضا لعقوبتك وسخطك. ولكن سولت لي نفسي، ولكن سولت لي نفسي، ولكن سولت لي نفسي، ولكن سولت لي نفسي، وغلبت علي شقوتي، وغلبت علي شقوتي، وغلبت علي شقوتي. وقد مضى يا إلهي ما مضى من عمري، وقد مضى يا إلهي ما مضى من عمري، ولا أدري ماذا ينتظرني بالغيب، ولا ما يخبئه يوم العرض الأكبر في صحائفي. سبحانك اللهم ما أهونني عليك، وما أحوجني إليك، وما أحوجني إليك. لا أعتز إلا بك، ولا أتذلل إلا إليك، لا أعتز إلا بك، ولا أتذلل إلا إليك. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد. يا فعالا لما يريد، يا فعالا لما يريد. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. يا مالك الملك، يا مالك الملك. يا عالم الغيب والشهادة، يا عالم الغيب والشهادة. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك. اللهم ارزق لعبادك النور في وجوههم، النور، النور الذي يحرق هذا الشيطان الذي يسمعني الآن. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك ورحمتك، وبقدرتك ورحمتك، أن تهب لي قلبا تقيا نقيا، لا كافرا ولا شقيا. أن تهب لعبادك قلوبا تقية نقية، لا كافرة ولا شقية. اللهم يا بديع السماوات والأرض، اللهم يا بديع السماوات والأرض، اللهم يا بديع السماوات والأرض. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك
أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك، أن تلزم قلبي حفظ كتابك، وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني. أسألك اللهم بجلال وجهك، أسألك اللهم بجلال ونور وجهك، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك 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 أن تلزم عبادك، أن تلزم قلوب عبادك حفظ كتابك، أن تلزم قلوب عبادك حفظ كتابك، وأن ترزقهم تلاوته والعمل به، وأن ترزقهم تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عنهم. اللهم سخر لهم قلوب من أحوجتهم إليهم، اللهم سخر لهم قلوب من أحوجتهم إليهم، واكفهم شر من قدر عليهم، واكفهم شر من قدر عليهم ولا واكفهم شر من قدر عليهم ولا يقدرون عليه، واكفهم شر من قدر عليهم ولا يقدرون عليه. يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء، اللهم اكفهم بحلالك عن حرامك، واغنهم بفضلك عمن سواك، اللهم اغنهم بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك، اللهم اغنهم بحلالك عن حرامك وأغنهم بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا وجهك أكرم الوجوه، الله أكبر الله أكبر. اللهم ربنا وجهك أكرم الوجوه، اللهم ربنا وجهك أكرم الوجوه، وجاهك أعظم جاه، وجاهك أعظم جاه، وعطيتك أفضل العطية وأهنأها، تطاع فتشكر، تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر، وتكشف الضر، وتكشف الضر، وتكشف الضر، وتشفي السقيم، وتشفي السقيم، وتشفي السقيم، وتغفر الذنب، وتغفر الذنب، ولا يجزي بألائك أحد، ولا يبلغ مدحك قول قائل. نسألك اللهم صبرا يبلغنا ثواب الصابرين عندك، نسألك اللهم صبرا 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 يبلغ ثواب الصابرين عندك، نسألك اللهم صبرا يبلغنا ثواب الصابرين عندك، وشكرا يبلغنا مزيد الشاكرين لك، وشكرا يبلغنا مزيد الشاكرين لك، وتوبة تطهرنا بها من دنس الآثام، وتوبة تطهرنا بها من دنس الآثام، وتوبة تطهرنا بها من دنس الآثام، حتى نحل بها محل المنيبين عندك. فأنت ولي جميع النعم، والمرغوب إليك في كل شدة وكرب، والمرغوب إليك في كل شدة وكرب. اللهم يا سامع الأصوات، اللهم يا سامع الأصوات، وعالم الخفيات، وباعث الأموات، ومجيب الدعوات، وقاضي الحاجات، ومجيب الدعوات، وقاضي الحاجات، ومجيب الدعوات، وقاضي الحاجات، ومجيب الدعوات، وقاضي الحاجات، وخالق الأرض والسماوات، وخالق الأرض والسماوات، يا من يملك حوائج السائلين. الله أكبر الله أكبر، لا يملكها غير الله. يا من يملك حوائج السائلين، يا من يملك حوائج السائلين، ويعلم ضمائر الصامتين، ويعلم ضمائر الصامتين،
ويعلم ضمائر الصامتين. أخلص لي نيتي وحقق لي أمنيتي. أخلص لهم نياتهم وحقق لهم أمنياتهم. أخلص لهم نياتهم وحقق لهم أمنياتهم. يا من يعلم سرهم وعلانيتهم ولا يخفى عليه شيء من حالهم. يا من يعلم سرهم وعلانيتهم ولا يخفى عليه شيء من حالهم. اللهم إني أعيذهم بك من الهم والحزن. اللهم إني أعيذهم بك من الهم والحزن، وأعيذهم بك من العجز والكسل، وأعيذهم بك من الجبن والبخل، وأعيذهم بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم، أن تغفر لهم ذنوبهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري، اللهم إني أسألك أن ترفع ذكرهم، اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتضع وزري وتصلح أمري وتغفر لي ذنبي إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكرهم وتضع وزرهم وتصلح أمرهم وتصلح أمرهم وتغفر لي وتغفر ذنبهم وتغفر ذنبهم إنك على كل شيء قدير. اللهم حاسبهم حسابا يسيرا، اللهم حاسبهم حسابا يسيرا، اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفذ ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى الجنة الخلد. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفذ ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم فقهني في الدين وعلمني التأويل. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك لعبادك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم اشف عبادك إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقهم من حيث لا يحتسبون، واغنهم بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم اصرف عن عبادك كل تعطيل أصلها السحر والعين والحسد. اللهم يسر لعبادك كل أمر فيه خيرهم وصلاحهم في الدنيا والآخرة. اللهم يسر لعبادك كل يسير يسير، وما ذلك على الله بعزيز. اللهم يسر لعبادك كل يسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لهم كل شيء كل شيء كل شيء ينفعهم في الدنيا والآخرة. اللهم يسر لعبادك كل شيء إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لعبادك كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقهم رزقا حسنا، اللهم ارزقهم، اللهم ارزقهم وبارك لهم فيما رزقتهم. اللهم ارزقهم رزقا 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 طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشف كل مسحور ومعيون ومحسود. اللهم اشفهم من سحر الساحرات وسحر الساحرين ومن شر النفاثات في العقد. اللهم اشف عبادك من سحر السحرة. اللهم اشف عبادك من أسحار شتى. اللهم اشف عبادك من أسحار متعددة وأسحار كثيرة. اللهم اشف عبادك المعيونون والمحسودون والمسحورون. اللهم اشفهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف عبادك المسحورون والمعيونون والمحسودون إنك على كل شيء قدير.
اللهم اشف عبادك المسحورون والمعيونون والمحسودون بأسمائك الحسنى نتوسل، وصفاتك العلى نتوسل. اللهم اشف عبادك المسحورون والمعيونون والمحسودون فوق هذه الأرض المباركة. اللهم اشفهم من شتى الأسحار، الأسحار الخبيثة، الأسحار السوداء والسفلية والقوية. اللهم اشفهم من الأسحار القديمة والعظيمة. اللهم اشفهم من أسحار تمرض، أسحار تعطل، أسحار تمرض، أسحار تفرق بين الإنسان وعقله، أسحار تفرق بين الإنسان وزوجه. اللهم اشفهم من الأسحار، أسحار إنك على كل شيء قدير.